السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا أعزائي الطلبة والطالبات في فيديو جديد. كيف العادة كنتمنى إن شاء الله تكونوا بخير و à l'aise و tranquilles وبصحة جيدة. في الحصة هذه غنكملوا ال module ديالنا ديال l'échantillonnage, l'estimation. غادي نشوف في الحصة la loi de Student. هاد la loi de Student هذا البارامتر ديالو هو داك n، هو ال degré de liberté. غنعطيكم ال définition ديالو، غادي نمشيو ن appliquer هادشي ديال la loi de Student. قالك par définition, la variable aléatoire t suit une loi de Student à n degré de liberté. On note هذاك n راه قلنا هو داك degré de liberté. On note cette loi، داك راه هو la loi de Student و n هو داك degré de liberté. ها هو بحال هكا Student cette loi، ديك la loi de Student كيكون ديما symétrique. ها هو بحال هاد الشكل، كانت هنا P مثلا كتكون هنايا t، كتكون هنايا ناقص t، هادي symétrique، كيكون مماثل. Les propriétés ديال la loi de Student: l'espérance ديالو كيساوي zéro، ال variance ديال Student كتساوي n على n ناقص واحد. ها هي ثاني حاجه اخرى، الا كانت عندك n نقدر نقولو حتى اكبر من او كتساوي 30 على حساب كل prof، هذاك la loi de Student peut être approchée par la loi normale. الا جاك n كبر من او كيساوي 30 ما تخدمش في الطابلو نيشان، غادي تحول la loi normale. واحد القضيه، اذا هادشي اللي كاين هنا. كنقول لكم القضيه، تنمشي l'application نوريها لكم على حساب ال tableau de Student. كاين اللي غتلقى الاختلاف فيه هنايا في هاد القيم. كاين القيم غادي يكون عاطيك هنا، غيكونوا هادو بحال هادو اللي عاطيكم هما هنايا بالكحل، هادو هما الفا على جوج. كاين les tableaux غتلقى فيه هادو هما الفا. يعني انت باش توصل لهاد الفا الفوقانيه، انا كتبتهم لكم الفوق، غدير هي واحد ناقص الفا على جوج. غير ما عنديش انا الطابلو الاخر غيكونوا فيه هادو هنا نيشان مقادين مصايبين. هاد القيم اللي عطاك هو هنا راهم p على جوج، بحال هذيك الفا على جوج. ها هما هادو 90%، هادي بحال الفا على جوج. حنا باش نحصلوا على الفا كدير هي واحد ناقص 0.9 على جوج، تعطيني هذا. راه كاين طابلو غتلقاو فيه هادو مقادين، هاد القيم هما الفا نيشان، اما هادو اللي هنايا غير الفا على جوج. انا باش ما نضيعش الوقت ونبقى نقلب على داك الطابلو الاخر، كتبتهم لكم الفوق، راه هما هادو الفا. يعني نتوما راه كاين ال prof يعطيكم الطابلو غادي تبقاو تخدموا به في ال semestre. كاين اللي غتلقى فيه هادو، كاين اللي غتلقى فيه هادو. شفتي هادو ما تصيدش ما تدوخش، هادو راه يعني هما الفا على جوج، ولقيتيهم بحال هكا راه هما الفا نيشان. بغيتي تخدم دير الفا، راه كدير هي واحد ناقص الفا على جوج، غتعطيك هما هادو. هادو اللي عطاك هو هما الفا على جوج. هذا هو التوضيح اللي كنت باغي نوضح، انا وضحته لكم. اذا صار هادشي اللي كاين هنايا، الطابلو نشوفو هو راه جا. دابا نمشيو l'application الاولى. الطابلو نشوف باين لكم مزيان ولا لا. المهم هادوك رانا كتبتهم لكم هنايا، هادي 0.55 هي الفا، 0.6، 0.65، 0.7، 0.75، 0.8، 0.85، 0.9، 0.95، 0.975، 0.995. هادوك هما القيم. غير الطابلو ها هو راه جا شويه هنايا باهت، المهم الورقه راه باينه مزيان. دابا غنمشيو l'exercice ديالنا اللي غنطبقوا فيه هادشي كامل اللي قلنا. نجيب واحد الورقه، قال لك soit x une variable aléatoire qui suit une loi de Student. ها هو هنا يقدر يكتب لك هذيك ال v بحال هكا صغيره، soit n هو داك ال degré de liberté. شحال طاح ليا ال degré de liberté؟ هو 10. En utilisant une table de Student de la fonction répartition، قال لك هو une table غتخدم. السؤال الاول قال لك calculer la probabilité suivante، قال لك حسب لي ال probabilité suivante. نشوف الورقه واش باينه مزيان. صافي راه باينه مزيان. اذا غير في الطابلو وضحت لكم ديك القضيه باش ما تقولش لا راه هادي عندي غلطه ولا هادي. بالنسبه لل question الاولى، اش قال لك تحسب؟ قال لك حسب لي ال proba ديالاش؟ ديال x قطعا من -1.093. كنعرفوا واحد القاعده كتقول الا كانت ال proba ديال x قطعا من ناقص a، اش كتعطيك؟ هذه هي واحد ناقص ال proba ديال x قطعا من a. اذا ال probabilité ديال x قطعا من -1.093 اش كتعطيك هذه؟ غتعطيك اسيدي هي واحد ناقص ال probabilité ديال x قطعا من 1.093. طبقنا القاعدة نيشان. وهذه فين غتمشي تقلب عليها؟ ها هو تكتب ليه هذه، غتكتب لي d'après la table de la loi de Student. هذه شنو غتعطيك؟ كتساوي ها هي واحد. وهذه فين غتمشي تقلب عليها دابا؟ في la table de la loi de Student. ملي كتكتب proba عادي بحال اللي وريتكم البارح. شحال عندي n degré de liberté؟ ها هو 10. ها هي هاد degré de liberté هما درك يكونوا هنايا، ها هو 10. وغتقلب على هادي 1.093، فين هي؟ في الصف ديال اللي فيه 10. ها هو 1.093. شكون اللي كتقابلها الفوق؟ ها هي هادي. شحال اللي كتبت لكم من الفوق؟ اللي كتبت لكم هادو شحال هي؟ 0.85. ها هو هي 0.85. الا درتي واحد ناقص 0.85 calcul، شحال غادي تعطيك؟ تعطيك 0.15. ها هي واحد ناقص zéro. غتعطيك هي 0.15. اذا الطريقة ساهله، غتجي على ال degré de liberté، غتقلب على هادي اللي طاح هو هنا. السؤال الاول ها هو جاوبنا عليه، وريتكم الطريقة ديالو كيفاش حسبنا هادي، غتعطيك هي 0.15. السؤال الثاني اش طلب منك دابا؟ السؤال الاول نيت قالك تحسب لي ال proba دابا ديالاش؟ ديال x فين محصورة بين 0.541 و 2.228. كذلك مادام عندي نسينا هنا مكتبناش واحد القضية ان x راه suit une loi de Student، degré de liberté ديالو شحال؟ هو 10. ها هو كتبها هي اول حاجه. ملي كيكون عندي n صغر من 30 كتخدم ثاني بهذا الشيء ديالك عادي جدا. ها هو كيفاش جاوبنا على هذيك ال partie الاولى. ال partie الثانيه، مادام عندي n هي 10 صغر من 30، ها هو غتخدم ثاني بالقواعد نيشان. كنعرف واحد القاعدة اللي كانت عندك ال proba ديالاش؟ ديال x محصورة بين a و b، كتعطيك هادي، غتعطيك هي f de b ناقص f ديال a. راه بحال هاد الكتابه، بحال هادي، راه هي نفسها، راه غير على حساب كل prof اشنو كيدير لك. اذا نطبقوا هادشي ديالنا هادي قلنا غنخدمو عليها بهادي، فراه غتعطيك هي ديالاش؟ f ديال b. بحال هذا هو a وهذا هو b، غتعطيك هي f ديال 2.228 ناقص f ديال a، شكون هي؟ هي f ديالاش؟ ها هو ديال 0.541. وهادو فين غتمشي تقلب عليهم؟ في la table de la loi Student. ها هو في la table de la loi Student، degré de liberté اللي عندنا هو 10. ها هو تقلب على هادي 0.228، ها هي 10. فين هي الأولى؟ 0.228، هاي ها 10، ها 0.228. شتي ولا لا؟ ها هي شكون اللي كتقابلها الفوق؟ هي هادي 0.975، 0.975. ها هو، ها 10. قلبنا على 2.228 اللي هي هادي اللي كتقابلها الفوق، هي 0.975. شكون اللي بقات خاصاك دابا؟ 0.541. ها 10، ها 0.541 اللي هي هادي. شكون اللي كتقابلها الفوق؟ هي 0.7. ها هو 0.7. حسب لي هادي ب calcul وحط لي سيدي النتيجة تماك، 0.975 ناقص 0.7، شحال غتعطيك هادي؟ غتعطيك هي 0.275. ها السؤال الأول هانتا جاوبتي عليه. دابا عطيتك كتحسب proba. دابا السؤال الثاني كيقلب لي على t 1. ها هو déterminer t 1 et t 2 في les cas suivants. شحال كيعطيك هو ال proba؟ كيكون تقلب لي على ديك ال quantile. نمشيو عند الاولى. السؤال الثاني قال لك عطيني ال proba ديال x صغر من او كيساوي t 1. عادي جدا، هي 0.9. قلنا تكون عندك سرقة نيشان بحال كتقلب على ديك t 1. ها هو غتقلب نيشان على t 1 اللي ما عندكش فيها مشكل، بحال كتكون مطبق قاعدة نيشان ديال ملي تكون اصغر قطعا من a، اصغر قطعا من a ما كاينش مشكل، ماشي ناقص a. a t 1 شحال كتساوي؟ بحال دابا غدير la lecture inverse de la loi Student، بحال كتقرا بالعكس. ها هو شكون اللي ال degré de liberté اللي عندك؟ شكون هو؟ ها هو، هو 10، هو هذا. دابا تقلب الفوق على 0.9. فين هو الفوق 0.9؟ نديروها بشي لون اخر باش تبان ليكم. سد هذا. ها هو ال degré de liberté 10. دابا كتشوف الفوق ملي كيعطيك تحسب t 1 t 2، كتقلب الفوق هنا. ها هو 10، هي هادي. شكون اللي باغيين حنايا؟ عطاك هو 0.9. فين هي 0.9؟ ها هو اللي كتبت لكم انا هنايا بالاسود. ها هما هذا، ها 0.9. تشا ولا لا؟ هي هادي. اذا فين غيتلاقاو؟ ها 10، غيتلاقاو هنا. ها هي 0.9. فين غيتلاقاو؟ 1.1. ها واش غتعطيك؟ هي 1.372. صافي، 1.372. صافي، هادي هي t 1، جاوبنا عليها، ما فيهاش مشكل. نجاوبو تاني على ديك t 2، نجاوبو عليها هنايا. ها t 2 شنو عطاك؟ عطاك القيمة المطلقة. ها هو عطاك تحسب ليا ال proba ديالاش؟ ديال القيمة المطلقة ديال x صغر من t 2 كتساوي 0.9. شوف هنا القيمة المطلقة ما تبرزطكش. كنعرفو ملي كتعطيك القيمة المطلقة بحال هادي، شنو كتعني هاد الكتبة ديالها؟ يعني ان x راه غتكون مرة صغر من ناقص t 2 ومرة غتكون صغر من t 2. صافي، هادي هي الترجمة ديال هادي. مرة غتكون هنا moins t 2، هنا غتحط x، هنا غتكون t 2 0.9. كنعرفو سيدي واحد القاعدة كتقولك الا كانت ال proba ديال x comprise بين ناقص a و a، اش كتعطيك هادي؟ كتعطيك هي جوج f ديال a ناقص واحد. هي هادي، ها ناقص a a، اش غتعطيك هادي؟ غتعطيك هي جوج f ديال a. شكون هو a في هاد الحالة؟ هو هذا، هو t 2 ناقص واحد. شحال كتساوي؟ 0.9. الخطوة اللي وراها غدوز هذا الطرف الاخر. اذا اش غتعطيك؟ هي جوج f ديال t اللي هي اش كنقلبو كتساوي واحد، غدي هنا اش غتولي؟ هي زائد واحد، غتعطيك هي 0.9 زائد واحد، شحال هي؟ 1.9. ها هو غتبقى لك f ديال t deux هي اش كتقلب، الضرب كيتحول لقسمة، غتقسم على ديك الجوج، 1.9 على جوج غتعطيك تقريبا وقيلا 0.975. 1.9 قسم على جوج غتعطيك 0.95. ها هو هي 0.95. نجي نكمل هنايا، صافي. ملي حسبتي هادي، وراها الخطوة غتحيد هاديك ال f، غتحط لي t deux. ها هو بغيتي تقلب على هادي في 0.95 مع ال degré liberté، مع ديك ال degré de liberté ديالها. هادي هي الطريقة ديالها. ها هو ال degré de liberté اللي عندك شكون هو سيدي؟ هو 10. وغتقلب على 0.95 الفوق. ها هي 10 سيدي، هي هادي، ها هي، ها 10. شكون اللي باغيين حنا؟ 0.95. ها هو. إذن فين غيتلاقاو؟ ها هي 10، 0.95، فين غيتلاقاو؟ 0.812، ماشي zéro، 1.812، 1.812. غير في الهضرة ما رديتش البال، 1.812. إذا هاد ال partie الأولى يعني شرحتها لكم. كي قلت لك راه كاين les tableaux غتلقى بهم هنا، ما تصيد ما والو، عادي. كاين اللي غتلقى هنايا الفا على جوج بحال اللي كنعطيك هو، وعطيتكم انا الفا هي هادي باش نخدمو بها direct نيشان. ماشي راه كلشي راه مشروح دقه دقه. دابا غنشوفو السؤال ثلاثة، هادي جاوبنا عليه، دابا شكون هو السؤال الثاني؟ غنشوفو السؤال ثلاثة اش قال لك اسيدي. ماشي مشكل. السؤال ثلاثة قال لك quand عطاك دابا n، ها هو n. شحال دابا ولات هذيك V ولا L اللي سماك هو؟ شحال عطاك؟ هي 60، بحال بحال. اذا ال degré de liberté دابا كي داير؟ كبر من 30. اذا on peut، غتقول لي on peut، يعني هنا قلنا غنديرو l'approximation la loi normale لان عندك n كبر من 30. On peut approcher la loi de X اللي هو la loi de Student par la loi normale centrée réduite، la moyenne zéro، l'écart type واحد. ها هو قال لك حسب لي هاد ال proba دابا هادي اللي هي ال proba ديال اش؟ القيمة المطلقة ديال x صغر قطعا من 1.65. قال لك حسب لي هادي ب l'approximation. ها هو عندك 60 كبر من او كيساوي 30، قلنا غنتحولوا la loi normale. هادي غتحسب عن طريق la loi normale. هادي يلاه وريتها لكم، قلت لك الا كان عطاك ال proba ديال x، القيمة المطلقة ديال x، كتعني ان x مرة غتكون هي ناقص صغر من 1.65 ومرة راه كبر من 1.65. طبقوا نفس القاعده، ال proba ديال x محصورة بين ناقص a a، شنو كتعطيك؟ هي جوج f ديال a اللي هي 1.65 ناقص واحد. اذا شنو غتبقى لك؟ هي جوج. هاد 1.65 الا مشيتو قلبتو في la table ديال loi normale فين غتلقى؟ 1.6 و 0.05. ها 1.6 و 0.05 هي هادي، 0.95 0.5، 0.95 0.5، نقص منها واحد وشوف واش عطاك هادي. ها هو جوج ف 0.95 0.5 ناقص واحد غتعطيك هي 0.901. اذا هادشي اللي كان في la table كان في هاد الحصة ديال la loi de Student. الحصة الجاية غادي نبداو chapitre رقم واحد اللي هو détermination la taille de l'échantillon. Every day somebody tryna test you. Every day somebody tryna end you.